السلام عليكم، اهلا، وش راكم؟ وش حوالكم؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. جيتكم على بالي راه عندي بزاف ما حطيتش فيديو، mais سامحوني، كانوا عندي ظروف ظروف ظروف، والله غير سامحوني ما ظهرتش، ما جبتلكمش des recettes منا، mais راني راح نرجع لكم ان شاء الله بقوه. واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا على خير. هنا كما راكم تشوفوا بديتكم من محل هنا في ولاية قسنطينه، يعني يبيع ال faïence بزاف، ال faïence تاعو بزاف شباب. انا كانت خصتني كما نقولوا حنا حاجة برك باش نخدم بها دار، يعني خصتنا، فرحنا شرينا وحوسنا، يعني كانوا عندهم حوايج بزاف بزاف هايلين، surtout les villas، يعني حاجة classe classe بزاف بزاف، حتى ال faïence، فاسمو المراية، l'évier، يعني حاجة بزاف top top top. عجبوني بزاف حوايج عنده. شوفوا هنايا اليوم واش سخفت على اللوبيا. دوك تحكوا عليا، ايه ولا اسمعوا، اللوبيا راهي ولات بشانها بشانها. والله نهار رحت يعني ل supérette شوكيت في les prix، يعني في كلش زاد، كلش كلش كلش، ومن بينها هاد البقوليات اللي زادوا بالبزاف. المهم كي قلت لكم سخفت شوية، شريت شويه، يعني ان افراد عائلتي ما يحبوهاش، وانا يا شفتها يعني في الفيسبوك، كنت نطلع نهبط، شفتها يعني وحده دارتها، فسخفت سخفت سخفت سخفت، قلت اليوم نديرها. يعني درتها بالدجاج برك، يعني والله جات روعه، كي نقول لكم يعني جات top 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 top، مع التوابل، فلفل كحل، ملح، دبشه منا، دوزنتها مليح مليح وحطيت لها طوماطيش وحطيتها طيب. على بالكم باللي اللوبيا لازم تترافق مع كيما نقولوا حنا كسرة ولا يعني مطلوع، وهنا كنت سخفت على كسرة مطلوع. وش نقول لكم، درتها جات تهبل تهبل تهبل. تحبوا يعني نشارك معكم la recette؟ راح نشاركها معكم. ومن بعد يا حبيباتي انا كي نصبت الغداء، هادو الماعن تاع العشاء ما غسلتهمش، ما نكذبش عليكم، والله ما نكذبت عليكم، كنت عيانه في العشاء، قلت نخليهم يا اختي، الصحة قبل كلش، قبل الماعن قبل الاخر، نهار تروح صحتنا يعني شكون راح يجيبها لنا؟ حتى واحد. يعني فنعطيو الراحة لنفسنا. وهذوك الناس مثلا par exemple اللي يقولك نغسلوهم ولازم والاخر، يعني كل واحد واش يشوف. يعني انا صراحة كي نكون عيانه ما نغسلش، ما نغسلش، صحتي قبل، صحتي قبل، parce que الا راحت صحتي واحد ما يجيب لي صحتي، فهمتوني؟ وحكاية هذيك تانيك la vaisselle ومنا ما يكاش منها كامل. حنا كانت عندنا la vaisselle، خسرنا ما خسرنا عليها، كي نقول لكم دراهم حومر، الملح تاعها ب200,000، وكاين واحد الزيت تاعها ما علاباليش بشحال، يعني كارثة كارثة. ولازم كيما نقولوا حنايا تشلي لها الماعن، ومن بعد ما تشلي لها الماعن يعني ديريها تحطيها وحبه رز كون يعني تلصق فيها ولا حبه جلبانه تتبوشه. فكي نقول لكم mauvaise affaire mauvaise affaire، خطيكم من les machines. انا صراحة من الاولين اللي شريناها حنا كانت امي، انا قلت لكم يا اخي امي عامله ما تحبش بزاف الماعن، وكنا حنا نقرو كلش، شكون يغسلهم؟ ما كانش، شراتها فبعتها. يعني الصراحة كي نقول لكم اخطاكم اخطاكم، انا ما كاش حاجة كيما نغسل بيدي، مادام راني واقفة واقفة ونغسلها الماعن، نغسلهم وحدي ونشللهم. ومن بعد حبوباتي واش درت مباشرة، شوفوا انا l'évier تاعي، شوفوا انا واش ما نشتيش في الدار، شتو يعني كيما نقولوا حنا منين ندوش والاخر ما نحبهاش مطفصه، وما نحبش l'évier تاعي يكون خامج، نحب l'évier تاعي دائما يكون نقي. يعني اخي يقول لك النظافة حاجة مليحة بزاف. شوفوا beaucoup beaucoup plus l'évier يكون فيه يعني ولا لافابو يكون فيه يعني الجراثيم، تسمى من الاحسن نغسلوهم، يعني surtout مثلا حنا اللي نتوضو يعني مثلا ونغسلو فمنا حاشاكم ولا يدينا ولا، تسمى البكتيريا والميكروبات هذوك يبقاو في l'évier ولا لافابو تاعنا، فمن الاحسن انه نغسلوهم يعني 3 مرات في النهار. ولا انا صراحة نغسلها باش ما نحبش كيما نقولوا حنا يجي فيها هكا واحد الخماج هكا، ما نحبش بها. بالمراية هذيك لازم يتغسلوا مليح مليح. صراحة انا نحب les sanitaires تاعي دائما نقيم. المهم هنا سيقت وغسلت كما قلت لكم، نقيت الدنيا والاخر، بس كنت هنا العشية كنت خارجه، وتعرفوا على بالكم تسيقوا نهار، تسيقوا زوج، تسيقوا ثلاثة، تسيقوا ربعة، تطلع، parce que هما كي تسيقي ولا حاجة يخرجوا ومن بعد يعاودوا يجيو ومن بعد يعاودوا يوليو. هاكم تعرفوا الطفصات. المهم حبوباتي، وهنا كما راكم تشوفوا المطلوع، شوفوا كسرت المطلوع تاعي كي نقول لكم جات vrai vrai هايلة بزاف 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 بزاف، تهبل، خفيفة خفيفة خفيفة، وما فيهاش كما نقولوا حنايا ماهيش ثقيلة، parce que كاين ناس يديروا المطلوع تاعهم يجي ثقيل، جاها كي نقول لكم بالطبع والشان، بالطبع والشان، يعني ما شاء الله. رافقته كما قلت لكم مع اللوبيا هذيك، ترافقوه مع الشوربة، ترافقوه مع كلش، يعني ديروه. وانا نقطة ضعفي شوفوا السلطة، نموت عليها. شوفوا السلطة تاعي اللي فيها الزيت، الخل، الثوم، ملح، فلفل كحل، poivre noir، ومن بعد نخلط مليح مليح ونحط هذيك الطوماطيش، ومن بعد نحط السلطة هذيك اللي كنت غسلتها. الله الله، انا نحبها هكا خشينه باش نقوليها. المهم انا هذاك التزواق والاخر نديرو غير كي يجيو ضياف ولا حاجة فقط، اما يعني في الدار خلط تخبط لخبط وكل. شوفوا كيف ما جاتني، كي نقول لكم جاتني top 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 top، تهبل تهبل تهبل، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن، خاطره بنينه، يعني حارة. المهم ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم ونالت رضاكم. حبوباتي بعد ما رحت مباشرة للقهوة، واش درت؟ درت سفنج القبائلي الاصلي. تعرفوا السفنج surtout مع هذا الوقت يجي بنين بالبزاف، كاين اللي يقولوا له سفنج وكاين اللي يقولوا له يعني الخفاف. شوفوا الخفاف ما فيه والو، rien à part يعني السميد، الملح، الماء فقط. كاين اللي يديروا له البيض، كاين اللي يديروا، mais هذه هي الوصفة الاصلية. انا درتها يعني بالطريقة هذه. شوفوا نقول لكم جاتني بزاف بزاف بنينه. ان شاء الله يا ربي تعجبكم. هذا ما كان عجنته مليح. من نقول لكم شوفوا السر نتاع السفنج باش يجيك خفيف من الداخل لازم تخبطيه مليح مليح مليح، ولا ما درنا والو. فهمتوا حبيباتي؟ ها وكيفاه جا كي قليتو في الاخر، ما قدرتش على بالكم نصور وندير، جا كي نقول لكم علامة علامة. ان شاء الله يا ربي يكون نال اعجابكم ورضاكم وعجبكم la routine تاعي تاع نهار اليوم. واش نقول لكم، تنساوش برك ديروا لي j'aime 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 la vidéo، partagez لنا الفيديو.